عند التاسعة من هذا المساء لبت معظم المناطق اللبنانية الدعوة لإنشاد النشيد الوطني اللبناني لمناسبة عيد الاستقلال، وفي بكفية أقيم احتفال حاشد في ساحة البلدة حيث تجمع أبناء المنطقة، وأدت السيدة باسكال صقر باقة من الأغنيات الوطنية والأغنيات الخاصة بالجيش اللبناني وقد حيته على طريقتها، إضافة إلى عدد من الفنانين من شركة طرب برودكشن وذا فويس كيدز الذين أدوا أغنيات خاصة بمناسبة الاستقلال وحي الجيش أيضا، وقد رفع الجميع الأعلام اللبنانية هاتفين بالتغيير الآتي. ومن بكفية إلى كفر عبيدة البترونية المشهد لم يتغير، المواطنون نزلوا أيضا هذا المساء إلى الساحات في تمام التاسعة مساء وأدوا النشيد الوطني اللبناني بأجواء وطنية لمناسبة عيد الاستقلال وحي الجيش اللبناني. أما في جوني الأجواء كانت أيضا تراثية لبنانية استقلالية بامتياز، وقد لبى المواطنون الدعوة وغنوا النشيد الوطني في الساحات والشوارع.